بسم الله الرحمن الرحيم. رب اجعلني رب اجعلني رب اجعلني رب اجعلني مقيم الصلاة مقيم الصلاة مقيم الصلاة مقيم الصلاة ومن ذريتي ومن ذريتي ومن ذريتي ربنا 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 وتقبل دعاء وتقبل دعاء وتقبل دعاء وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ربنا اغفر لي ربنا اغفر لي ولوالدي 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 وللمؤمنين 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 يوم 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 يقوم الحساب يقوم الحساب يقوم الحساب